سبح الرب تسبيحا جديدا أيها الشعوب محب المسيح إلهنا، لأنه قد تعهدنا بخلاصه كصالح ومحب البشر. نرسل لك التسبيح بأصوات التمجيد يا مخلصنا الصالح، ثبتنا إلى الانقضاء، أعطينا يا رب سلامك ونجينا من أيدي أعدائنا وأذل مشورتهم واشفي أمراضنا. بارك يا رب إكليل السنة بصلاحك الأنهار والينابيع والزروع والأثمار. باركنا في أعمالنا ببركتك السمائية، وارسل لنا من علوك نعمتك وخيراتك. المتضايقين خلصهم، والمسافرين ردهم، والمربوطين حلهم، الراقدين نيحهم. ارفع غضبك عنا ونجينا من الغلاء ومن فخاخ الشياطين يا معطي الخيرات. نسبحه ونمجده ونرفعه بالأكثر كصالح ومحب البشر، ارحمنا كعظيم رحمتك.